السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم راني درت لكم صابلي بذوق الليمون برستيج شباب باهي يخرج ربي يبارك. قبل ما نبداو في المقادير ونبداو في التحضير، ما تنساوش الاشتراك في القناة و les j'aime، ديروا لنا les j'aime باه يشوفوا الفيديو اكبر عدد من الناس. هذه وصفة راهي سهلة اقتصادية تذوب في الفم. درت لها ال glaçage تاع sucre glace. وروحوا للمقادير. عندي 250 غرام تاع الزبده، كاس، ها هنا غير صبع sucre glace كيما نقولوا غير ربع، وعندي قرصة الملح. نخلطهم مع بعضهم حتى يولنا على شكل pommade. دروك نزيدو، بسم الله، بيضة كامله. مع صفار بيض. بسم الله، نفرغوا البياض هنا. نديرو الصفار، نديرو الصفار ثاني ونخلط. خلطيه مليح. دروكا نزيدو la vanille ونزيد l'arôme، هاي voilà l'arôme تاع القارص. ديميل تجيب القرعة تحكم لك واش تحكم لك. ومن بعد نزيد 4 مغارف كبار تاع المايزينا باش يجينا خفيف. شوفوا، اللي تحب دير الزيت تزيد دير الزيت، نص كاس زيت ولا راني نشتيه يجيني يذوب في الفم. ومن بعد نلمو، ومن بعد نزيد الفرينة، الفرينة حسب الكمية، ندير فيها وحده خميره كيميائية وزنها 10 غرام. ونلم العجينة حتى تولي لنا عجينه طرية. هذا سر نجاح الصابلي. انا كي لميناها خليوها ترتاح ومن بعد نطبعوها. بعد ما ارتاح، شوف انا ديما نجيب النيلو هذا ونفتح فيه خير، خدمة نظيفة نقية خفيفة ظريفة. ديما نحافظوا على النظافة، تخيشتو الحلويات كيفاش تعب، نحافظوا على النظافة وتجينا خدمة خفيفة ظريفة. نفتحوها كامل ومن بعد بنشكلو. كملنا حليناه، جبت الطابع، انا اي شكل تحبي ديري ديري، انا شتيت ندير الطابع تاع القلب. ومن بعد عندي ديرو في ال plat، ال four نكون حطيته على 180 درجه ولا كل. ديما نقول لكم كل وحده وال four تاعها، والصابلي راه غير ينشف ما تخليهش يتحرق. نطيب الكمية ونرجع لكم. هاي راه الكمية اللي وجدت لي، شوفوا معايا ربي يبارك كيفاش يخرج. حنا المهم يدينا هذا اللون. شوفوا صابلي ما يتشق ما يتكمش ما حتى حاجة. نروحوا للكريمه اللي نديروها. انا حبيت نبدل كريمة القارص كريمة الزبدة. واش راح ندير؟ راح ندير تاع المربى مع حلوة الترك. صدقوني كريمة ولا اروع. ديروا كمية تاع حلوة الترك، اشري غير كمية demi vanille، انت واش تحبي تشري، ونخلطوها حتى تولينا كريمة. دروكا شوفي نلصقوها، شوفوا الذوق اللي عندها ربي يبارك. شغل الذوق هذا مع الذوق تاع القارص تخرج ربي يبارك. كريم كيما نقول لكم كريمة الزبدة، دوك الكريمات صاي كثر نحن نخدمو بهم بالكاطو. حبيت ندير نوع شوية هنا، حلويات سهلة اقتصادية سريعة. ثاني يا خواتاتي تاع الحليب تاع العراس وحدهم، وهذا تاع القهوة وحليب وحدهم، وفي الاعياد. نكمل كمية ونرجعو نديرو ال glaçage. دركا نروحو للطليه اللي نديروها. شوفوا انا راح ندير glaçage ب sucre glace، بالسكر الرطب. نتوما تحبوا ديروا بالشوكولا البيضاء ديروا، على خاطر الشوكولا البيضاء كي ديروا لها الملون لازم ملون الخاص بالشوكولا، يعني كون ما ديريش راح الشوكولا البيضاء تاعك تخسر. نديروا 4 مغارف تاع زيت، 4. الطليه هذه تجيك ربي يبارك وما تفسدش. من بعد. نديرو 4 مغارف تاع الحليب. بسم الله، ها قدامكم، واحدة، زوج، ثلاثة، ربعة. من بعد ندير زوج عصير حبات ليمون. شوفي، واللي ما عندهاش العصير واش دير؟ انا مصفيتهم، الانسان يخاف. اللي ما عندهاش عصير الليمون دير المزهر في بلاصتها. ومن بعد راح ندير l'arôme، انا الملون راح ندير l'arôme تاع القارص. تكثريش بزاف، قلت لكم قيمتها 10,000 راح تجيب لك ربي يبارك. ونخلطو، نخلطو مع بعضها. ومن بعد واش نديرو؟ نبداو نديرو في السكر glace، راح نصفيوه، نبداو نديرو قلب شويه ونخلطو. بصح علاه نصفيوه؟ باه ما تجينيش هذيك الحبيبات، يعني ها بدون بياض بيض راح تخرج لك ربي يبارك. نخدم بيديا كيما راني نخدم ديما، ونقعدو نخلطو حتى تولي لنا ثقيله. راهي du sucre glace. ها هو راه ال glaçage بعد ما خدمتو، قلت لكم راه ياكل sucre glace بزاف، وخلطت غير بالمغرف باه ما نديرش الاخر، ما نديرش الهوا فيه. دوك نهز بالحبه ونقلاصي، ها كبو غير من فوق. درت هكا زوج فراشط ونقعد نقلاصي ونحطها هنايا من فوق هكذا. شوفوا بهذه الطريقه، ها شوفي، اذا لقيتيه خفيف عاودي ثقليه. انا جبت هذا الشباك تاع الفريجيدير ودرت. نزيد نقلاصي حبه اخرى امامكم. نحطها هنا في الفراشط بطريقه مليحه. ولا شوفي، تحبي ديري bouche à douille، تحبي ديري هذوك تاع ال jetable، تحطي هكذا وديري فوقهم وتقلاصي ثاني. هذه طريقه خفيفه نظيفه ظريفه، ثم تكمليها. تنظفي هذاك الزايد ومن بعد تحطيه هنايا حتى يكبر ويبس. انا نكمل الكميه ونرجع ندير لكم اللمسه الاخيره اللي نديرها لهذه الحلوه تاعنا. هاي وراها الحلوه نتاعنا بعد ما وجدناها. شوفونا كلمسه اخيره واش درت. ال glaçage هذاك درت به الزيكزاك ولصقت بهذو تاع القارص اللي يتباعوا صغار، يتباعوا عند المحلات. راه gâteau sablé prestige بذوق القارص، زاد درت معاه حلوة الترك. شوفوا جا ربي يبارك، ذوق، بنه، منظر، كل شيء. ما تنسوش الاشتراك في القناه، والى وصفه جديده، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.